السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم طلبة تالتة ثانوي أدبي في كل مكان. معكم مستر محمد فتحي. وبعد ما شرحنا الدرس الثالث في الوحدة الأولى جغرافيا سياسية بعنوان المقومات البشرية لقوة الدولة، وكان على جزئين أتمنى ان انت تكون شفتهم هم على المنصة. شرحنا كل حاجة بالتفصيل، فتعالوا بقى نحل شوية أسئلة عليه، ويلا بينا بقى نبدأ ونقول بسم الله. نقول بقى بسم الله ونبدأ بأول حاجة الأسئلة الاختياري. رقم 1، يتضح من تحليل بيانات الجدول المقابل إن جميع تلك الدول مالها. نروح بقى للجدول المقابل هنا ونشوف إيه الحكاية. أول خانة بتاعة الدولة، تاني خانة القارة، تالت خانة عدد السكان. نبدأ بدولة الفاتيكان في قارة أوروبا، عدد السكان 850، ده قليل جدا. دولة توفالو في الأوقيانوسية اللي هي استراليا، عدد السكان 12,000، قليل جدا. ناورو في الأوقيانوسية، عدد السكان 12,778، ده قليل جدا برضو. بالاو في الأوقيانوسية استراليا، عدد السكان 18,057. نفهم من الجدول ده إن كل الدول دي مالها بتعاني من قلة حجم السكان، عدد قليل من السكان، يعني عندها سلبيات الحجم القليل للسكان. ينفع معاها ايه بقى في الاختيارات؟ ألف، تفتقد للتجانس السكاني. لا طبعا غلط. ليه؟ ما ينفعش. ليه دي؟ لأنها غير مستقبلة للمهاجرين. الدول اللي بيكون فيها حجم سكاني قليل ومستقبلة للمهاجرين فما بيكونش فيها تجانس سكاني، فخلي بالك من النقطة دي جدا. طيب ب، تستطيع الدفاع عن نفسها دون مساعدات؟ لا طبعا، دي محتاجة مساعدات، لازم تعمل تحالفات عسكرية مع الدول الكبرى عشان تحميها. ج، تمتلك جميع المقومات الديموغرافية بتاعت السكان؟ لا طبعا، لأن عدد السكان قليل جدا جدا زي ما انت شايف كده. د، تحتاج إلى الدخول في تحالفات عسكرية؟ أيوة طبعا، عشان توفر لها إيه؟ أمن وحماية. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال التاني. أي من الدول التالية كسرت القاعدة التي تنص على قلة مشاركة المرأة بالدول النامية في الحياة السياسية؟ فهتروح للخريطة هنا تدور على الدول النامية اللي المرأة بتشارك فيها في الحياة السياسية بنسبة كبيرة. تمام؟ يلا بينا. يقابلنا كده من عند ايدينا اليمين هنا دولة نيوزيلندا، دولة متقدمة. غلط، طلعها بره اهو، كاتب لك متقدمة عشان ما تتلخبطش. نكمل بقى. الامارات دولة نامية، تنفع. رواندا في افريقيا دولة نامية، تنفع. تنزل تحت جنوب افريقيا دولة متقدمة. غلط اهو. اوعى تفتكر انها في افريقيا فمش متقدمة، لا، ده دولة جنوب افريقيا دولة قوية. تطلع فوق ايسلندا في اوروبا، متقدمة، طلعها بره. تروح بقى عند قارة امريكا الشمالية، كوبا مش متقدمة، تنفع. جرينادا مش متقدمة، تنفع. فاحنا عايزين بقى في الاختيارات تكون دول مش متقدمة من الاربعة دول، دول نامية يعني المرأة بتشارك فيها بنسبة كبيرة. تمام؟ يلا بينا نروح على الاختيارات. ألف، نيوزيلندا ورواندا. رواندا تنفع انما نيوزيلندا لا. طب رواندا والامارات؟ ايوه تنفع، الاتنين دول نامية والمرأة بتشارك فيهم بنسبة كبيرة. زي الامارات اهو، المرأة بتشارك بنسبة 50% في العملية السياسية. رواندا مش متقدمة، نامية، المرأة بتشارك بنسبة 61% و3 فوقك منها، اللي هي 3 يعني. جيم، جرينادا تنفع، ايسلندا ما تنفعش، بوظت الاختيار. دال، ايسلندا ما تنفعش متقدمة، كوبا تنفع. المهم احنا وصلنا للاختيار الصح. تعال بقى نروح لرقم 3. أكثر مناطق الوطن العربي التي قد تعاني من ازدواجية الفكر وتنوع العادات هي إيه؟ في منطقة في الوطن العربي مالها ما فيهاش تجانس، في ازدواجية الفكر، أفكار كتير وعادات متنوعة كتير، وده بسبب إيه؟ إنها مستقبلة للمهاجرين. منطقة ايه دي بقى؟ ألف، الخليج العربي. إنما وادي النيل في مصر؟ لا طبعا. المغرب العربي؟ لا طبعا. الهلال الخصيب؟ لا طبعا. الهلال الخصيب اللي هو نقصد بيه الشام، سوريا ولبنان وفلسطين والأردن، المنطقة دي بنقول عليها الهلال الخصيب. تعال نطلع فوق ونخش على رقم 4. يتضح من تحليل مضمون العبارة المقابلة ايه؟ نروح بقى للصندوق اللي هنا ونقرأ العبارة المقابلة ونشوف ايه الحكاية. تشير إحصائية اليونسكو عام 2010 إلى أن مصر قدمت 60% من العلماء العرب،
والمهندسين للولايات المتحدة الأمريكية. معنى الكلام ده إيه؟ إن في ناس بتهاجر من مصر تروح فين؟ الولايات المتحدة الأمريكية. هجرة عقول مفكرة، مهندسين وعلماء عرب. مصر قدمت قد إيه؟ 60%. ده رقم كبير جدا. ده معناه إيه بقى؟ ألف، تأثير الهجرة إيجابيا على الدولة المرسلة؟ لا طبعا غلط، ده مش إيجابيا، ده سلبيا. ده هجرة عقول مفكرة، حاجة خطر جدا. طيب ب، فقدان الدولة المستقبلة لعناصر الإنتاج؟ لا طبعا. طيب ج، معاناة الدولة المرسلة من ظاهرة هجرة العقول المفكرة للأسف، وده طبعا هيأثر على تحقيق التنمية فيها. د، ارتفاع معدل الكثافة السكانية في الدولة المستقبلة؟ لا طبعا مفيش مشكلة خالص. تعالى ده علماء يا عم، هات بكمية كبيرة. تعالى بقى نخش على رقم 5. أي من الدول الآتية يمكن اعتبارها الأقوى اقتصاديا؟ الدولة إيه؟ دولة أقوى اقتصاديا هي مين؟ المستخرجة لمصادر الطاقة الحفرية؟ لا طبعا، احنا عايزين أقوى اقتصاديا. الدولة الأقوى اقتصاديا اللي هي بتملك غذائها، بتزرع وكمان الزرع بيكفيها وكمان بتصنع. تمام؟ فتعال بقى ندور في الاختيارات على حاجة شبه الكلام ده. ألف، الدولة المستخرجة لمصادر الطاقة الحفرية؟ لا طبعا. ب، المستوردة للمعدات العسكرية؟ مستوردة لا. ج، المصدرة لفن الإنتاج؟ أيوة، طالما بتصدر تكنولوجيا فالدولة دي هتكون متقدمة واقتصادها قوي جدا. المالكة للمواد الخام؟ ما عندها مواد خام بس معرفش هي بتصنع ولا ما بتصنعش ولا بتصدرها كده، فغلط. الأفضل اللي هو إيه؟ المصدرة لفن الإنتاج اللي هي بتصدر تكنولوجيا. تعال بقى نخش على رقم 6. تدعم القيادة المصرية البحث العلمي والتطور التكنولوجي بهدف إيه؟ ليه الحكومة عندنا بتدعم البحث العلمي والتطور التكنولوجي؟ عشان زيادة الواردات وتقليل الصادرات؟ لا طبعا، ده الكلام ده غلط. طيب ب، التغلب على الهجرة الداخلية؟ لا. طب تشجيع سياسة الإغراق داخل مصر؟ لا طبعا. سياسة الإغراق إن مثلا دولة زي الصين تجيب لنا بضايع بكميات كبيرة جدا وتغرق السوق، هل بنشجع على الكلام ده؟ لا طبعا غلط الكلام ده، ده بيحارب الصناعة المصرية. يتبقى الإجابة إيه؟ د، الحد من هجرة العقول المفكرة، فلازم نهتم بالبحث العلمي والتطور التكنولوجي عشان محدش يمشي. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال رقم 7. تعدد اللغات الرسمية في الدولة يشير بالضرورة إلى إيه؟ معنى ان في دولة فيها لغات رسمية كتير، زي دولة كده اتكلمنا عنها قبل كده، سويسرا، فيها 4 لغات رسمية. تمام؟ ده معناه ايه بقى؟ وجود رغبة بعض السكان في الانفصال؟ لا طبعا غلط. طيب ب، ضعف قوة الدولة عسكريا؟ لا ده مش معناه. طيب ج، زيادة وزن الدولة السياسي؟ لا طبعا. طيب د، وجود تنوع ثقافي بين السكان. لما تلاقي في دولة فيها لغات كتير رسمية، ده معناه ايه؟ ان في تنوع ثقافي، في ناس بتتكلم اكتر من لغة داخل الدولة والدولة بتحترمهم وبتحترم حقوقهم وعاملة اللغة بتاعتهم لغة رسمية زي دولة سويسرا. تعال بقى نخش على رقم 8. يختفي الأثر السلبي لتعدد اللغات في دولة سويسرا بسبب ايه؟ ليه سويسرا ما فيهاش اي مشاكل بسبب اللغات؟ يعني ما فيش حد بيطالب بالانفصال هناك في سويسرا، ليه؟ بسبب ايه؟ ألف، اعتماد أكثر من لغة في المصالح الحكومية، إن الحكومة بتعتمد 4 لغات رسمية في الدولة، فطبعا مفيش حد بيشتكي من أي مشكلة، ما بيعتمد اللغة بتاعتك رسمية، عايز إيه؟ إيه المشكلة بتاعتك؟ مفيش أي مشكلة خالص. إنما لو الدولة بتجبرك تتكلم لغة مش بتاعتك، هنا بقى هتحصل المشكلة ويطالبوا بالانفصال. إنما ب، اتباع سياسة تغليب المصالح؟ لا طبعا غلط، هنا مفيش تغليب مصالح. تغليب المصالح بيكون في الحاجات اللي هي اقتصادية في الغالب يعني. ج، قلة عدد سكان الدولة؟ لا طبعا غلط. د، قوة الدولة الاقتصادية؟ لا طبعا غلط. تعال بقى نخش على رقم 9. استطاعت الدول المتقدمة تحقيق التجانس بين سكانها عن طريق ايه؟ الدول المتقدمة بتحقق التجانس بين السكان عن طريق انها بتعمل ايه بقى؟ رفض تعدد اللغات؟ لا طبعا مش بترفض تعدد اللغات خالص. ايه دليلك؟ اهو سويسرا دولة متقدمة وبتعتمد 4 لغات رسمية. طيب ب، استيعاب التنوع الديني؟ ايوه، ما عندهاش اي مشكله في موضوع الاديان المتنوعه، اعبد اللي انت عايزه، تبقى مسلم مسيحي يهودي ملحد، ما عندهاش اي مشكله خالص. تعبد الفيران والقطط والبقر والجواميس، مفيش اي مشكله نهائي. ده اللي اسمه ايه؟ استيعاب التنوع الديني.
فما تلاقيش في مشاكل دينية بتحصل هناك إلا حاجات نادرة جدا. جيم، زيادة قوتها العسكرية؟ لا طبعا غلط. دال، زيادة الحجم السكاني؟ لا غلط. تطلع فوق ونخش على رقم 10. هناك العديد من العوامل المحددة لأهمية المساحة. في ضوء العبارة السابقة وضح. دولة قليلة الموارد نجحت بفضل قوتها الديموغرافية أن تصبح إحدى الدول الكبرى، وهي مين؟ لا ركز بقى، بيقولك في دولة قليلة الموارد عندها قليلة جدا، لكن نجحت بفضل قوتها الديموغرافية. عندها مهارات وعقول مفكرة، استخدموا المهارات بتاعتهم وعقولهم وبقت إيه؟ إحدى الدول الكبرى. مين الدولة دي؟ الولايات المتحدة الأمريكية؟ لا. ليه؟ لأنها عندها موارد، احنا عايزين ما عندهاش. طب روسيا عندها موارد، الصين عندها موارد، لأن الثلاثة دول كبيرة المساحة. دال، اليابان. معلش بقى في صوت كلب كده، الكلب ده مستلمنا مظبطنا يعني بصراحة، معسكر تحت البيت هنا، فدايما صوته بيطلع في كل الحلقات، ما مش لاقيله صرفة بصراحة. تعال بقى نخش على رقم 11. من الأفضل أن تلجأ الدول ذات الحجم السكاني الكبير لتوفير الحماية والأمن إلى إيه؟ لا ركز بقى، بيقولك دولة حجم سكاني كبير فيها تعمل إيه عشان توفر حماية وأمن؟ حجم سكاني كبير، خلي بالك، يعني مش محتاجة تدخل في تحالفات عسكرية. تمام؟ يبقى ألف، الدخول في الأحلاف العسكرية؟ لا طبعا غلط، هي مش محتاجة، ده حجمها السكاني كبير، يعني لو عملت جيش هيبقى جيش ضخم جدا. طيب ب، الانضمام إلى التكتلات الاقتصادية؟ لا طبعا مش عايزين أي حاجة اقتصادية، احنا بنتكلم على حماية وأمن مش اقتصاد. جيم، الاعتماد على الخبرات العسكرية الأجنبية؟ لا طبعا غلط. دال، الاعتماد على قدراتها الديموغرافية الذاتية، تعتمد على شعبها الكبير قوي ده وتعمل جيش ضخم. تعال بقى نخش على رقم 12. أي مما يلي يعد من سلبيات الدولة التي يصل حجمها السكاني إلى 500 مليون نسمة أو أكثر؟ يا نهار أبيض، دولة حجمها السكاني قد إيه؟ 500 مليون نسمة، ده كتير قوي. إيه السلبيات اللي ممكن تحصل هنا؟ الحاجة إلى الانضمام إلى حلف عسكري؟ لا مش محتاجة حلف عسكري، ده عندها سكان كتير يبقى هتعمل جيش كبير. طيب ب، الاعتماد على العمالة الخارجية؟ مش محتاجة، غلط. طيب ج، احتمالية ظهور الأقليات اللي ممكن يطالبوا بالانفصال. إنما د، نقص العمالة الوطنية؟ لا طبعا غلط. تعال بقى نخش على رقم 13. أي مما يلي يقع عليه العبء الأكبر في إنجاح خطط التنمية بالدول؟ أنه حاجة عليها عبء كبير، يعني مسؤولية في إنجاح خطط التنمية، هم مين؟ ألف، الحجم السكاني. كل ما يكون في حجم سكاني كبير ففي احتمالية يكون عندك مبدعين كتير في مختلف المجالات، ويكون عندك كمان أيدي عاملة في مختلف المجالات، فشغل بقى الناس اللي عندك دي. إنما التركيب النوعي لا طبعا مش مؤثر قوي هنا. القوة العسكرية لا. اللغة الواحدة لا. تعال بقى نطلع فوق ونخش على رقم 14. معلش بس هضيف حتة في السؤال اللي فات بتاع 13. الحجم السكاني الكبير هيساعدك اللي انت تعمل عملية تنمية، انما الحجم السكاني لو قليل هيعطلك في التنمية، خلي بالك. فالحجم السكاني مؤثر جدا في عملية التنمية. نطلع بقى فوق ونكمل 14. تعاني الدولة المظللة باللون البينك ده او البامبي في الخريطة المقابلة من سلبيات تؤثر على قوتها الاقتصادية، والتي يتعلق بعضها بإيه؟ نروح للخريطة نشوف الدولة اللي هي باللون البينك ده اهي. مين الدولة دي بقى؟ دي دولة الصومال. ايه بقى اللي ممكن يأثر سلبا على قوتها الاقتصادية؟ الأول كده، دولة الصومال دولة متقدمة ولا نامية؟ نامية. يبقى أكتر حاجة ممكن تأثر على قوتها الاقتصادية هي إيه؟ إن يكون عندها إناث كتير، فمش هيشاركوا في العملية الإنتاجية إلا بنسبة قليلة جدا. تمام؟ فتعال ندور على حاجة زي كده في الاختيارات، ده طبعا ضيف على كده موارد والكلام ده. تعال نشوف. ألف، الموقع الجغرافي؟ لا الموقع الجغرافي بتاعها جميل جدا، دولة بحرية وموقع استراتيجي والدنيا زي الفل. ب، تعدد اللغات؟ لا لأنها دولة عربية. ج، القوة المورفولوجية؟ لا طبعا ده الموقع بتاعها زي الفل ومساحة تمام تعتبر حلوة يعني، وموقع استراتيجي وبحري. د، التركيب النوعي، ونقصد طبعا ايه؟ الإناث. لو زاد عدد الإناث وهي دولة نامية فمش هيشاركوا في العملية الإنتاجية، وده هيأثر سلبا على قوتها الاقتصادية.
نطلع بقى فوق ونخش على السؤال 15. يصبح الحجم السكاني الكبير مشكلة حقيقية للدولة إذا صاحبه إيه؟ يعني في حجم سكاني كبير يعمل إمتى مشكلة؟ افتكر بقى، فاكر في واحد اتكلمنا عنه قبل كده اسمه أرسطو؟ قال لنا إيه أرسطو؟ قال لنا نقدر نحدد قوة أو ضعف الدولة من خلال عنصرين والعلاقة بينهم. ايه هما العنصرين دول؟ عدد السكان والموارد، لازم يكون في بينهم تناسب. فلو عندك بقى حجم سكاني كبير ومفيش موارد، هنا بقى هتحصل المشكلة. فتعال ندور عليها في الاختيارات. تعدد الديانات؟ لا. تعدد اللغات الرسمية؟ لا. نقص في الموارد. في حجم سكاني كبير ونقص في الموارد، كارثة، هيشحتوا. انما دال تنوع ثقافي، لا طبعا ده شبه اللي فات كله، يعني كل اللي عاملين عليه اكس غلط شبه بعض. تعال بقى نخش على رقم 16. قد تخشى الهند من الاضطرابات السياسية الداخلية بسبب ايه؟ طبعا دولة الهند من الدول ذات الحجم السكاني الكبير، فبتخاف جدا يحصل اضطرابات سياسية داخلية. ليه؟ هتحصل فوضى، والفوضى دي هتأثر طبعا على الأمن وهتبقى كارثة كبيرة في البلد. فده بسبب ايه بقى؟ ضخامة مواردها الاقتصادية؟ لا. عدم انضمامها لأحلاف عسكرية؟ لا. بسبب جيم الحجم السكاني الكبير، فبتقلق يحصل فوضى في البلد. إنما دال ضعف قوتها العسكرية؟ لا طبعا الهند دولة قوية. تعال بقى نخش على رقم 17. نتج عن قلة عدد السكان في بعض الدول العربية الآسيوية الغنية بالموارد إيه؟ طبعا يقصد الدول العربية الآسيوية الغنية بالموارد دول الخليج العربي. نتج عن قلة السكان فيها ايه؟ انها بقت مستقبلة للمهاجرين، عايزة ناس يجي يشتغلوا عندها، عايزة ايدي عاملة. وده تسبب في ايه؟ حدوث نزاعات سياسية داخلية؟ لا. عدم التجانس بين سكانها، ما بقاش في تجانس خالص. وجود اقليات انفصالية بها؟ مفيش. زيادة قوتها الاقتصادية؟ لا طبعا. تعال بقى نطلع فوق ونخش على رقم 18. للاستفادة القصوى من الحجم السكاني الكبير يجب ايه؟ يعني في دولة فيها حجم سكاني كبير تستفيد منهم ازاي؟ حجم سكاني كبير فممكن تعمل جيش ضخم، ممكن كمان ايدي عاملة تشغل الناس دي، ويكون عندك مبدعين شغلهم بقى، استفيد من الناس دي كلها. تعال ندور في الاختيارات على حاجة تنفع مع الكلام ده. ألف، تشجيع الهجرة الخارجية وتقوية العلاقات الدولية. هجرة خارجية لا، مش هنشجع عليها. ب، توفير فرص عمل عشان تشغل الأيدي العاملة الكتير اللي عندها، تنفع. وغرس الروح الوطنية في النشء، ده تنفع قوي عشان حركات التمرد الانفصالية تقضي عليها. ج، إعادة توزيع السكان وتشجيع الهجرة للحضر. لا طبعا، هجرة للحضر لا، أمال مين هيزرع في الريف ونأكل الناس الكتير دي ازاي؟ د، عدم الدخول في تكتلات اقتصادية كبرى. لا طبعا غلط، ده لازم تخش في تكتلات اقتصادية عشان تبيع المنتجات الكتير اللي هينتجوها. تعال بقى نخش على رقم 19. بيقولك بتحليلك للإحصائيات السكانية الموضحة في الجدول التالي، أي من الدول الآتية من المتوقع أن تصبح دول عظمى إذا توفرت لديها باقي مقومات قوة الدولة؟ بص بقى، هو عطينا جدول هنا اهو، بيقولك انه دولة في الدول الكتيرة اللي هي في الجدول تنفع تكون من الدول العظمى اذا توفرت لديها باقي مقومات قوة الدولة، يعني عندها موارد وكده. يعني مين الدولة اللي تنفع؟ تعال نلف عليهم واحدة واحدة، بس خلي بالك الدول العظمى بتكون في الغالب ايه؟ كبيرة الحجم السكاني. تمام، يلا بينا نلف عليهم. فنلندا عندها 5.5 مليون نسمة، صغيرة، غلط. لبنان 7 مليون نسمة، صغيرة. بيلاروسيا 10 مليون نسمة، صغيرة. تعال بص بقى ماليزيا، يعني بدأنا اهو يبقى كتير، 32 مليون نسمة، تنفع. البرازيل 213 مليون نسمة، ده تنفع قوي قوي البرازيل، ومساحتها كبيرة فأكيد هيكون عندها موارد، ده حاجة زي الفل، ممكن تبقى من الدول العظمى. تعال بقى ندور على البرازيل. فنلندا وبيلاروسيا؟ لا طبعا الاتنين غلط. ب، لبنان وفنلندا؟ الاتنين غلط. ج، بيلاروسيا والبرازيل؟ البيلاروسيا غلط. د، ماليزيا والبرازيل ينفعوا هما الاتنين لانهم عندهم ايه؟ حجم سكاني كبير زي ما انت شايف كده. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 20. نستنتج من خلال دراسة وتحليل الشكل المقابل ان
أقل الدول ذات التأثير السياسي على المستوى الدولي هي الدولة إيه؟ أقل دولة بتأثر في التأثير السياسي أكيد هتكون دولة حجم السكان بتاعها قليل جدا. فنروح بقى للرسم البياني اللي قدامنا ده، بيقول لنا الحجم السكاني لبعض الدول. أقل دولة في حجم السكان زي الأخضر الزرعي ده اللي هو سين، ده طبعا قليلة الحجم السكاني، فتأثيرها السياسي العالمي قليل جدا جدا جدا. تبقى الإجابة ألف سين. تعال بقى نخش على رقم 21. يتمثل العامل المشترك بين الدول المرسلة والدول المستقبلة للهجرات في تحقيق الاستفادة إيه؟ بص، الدول اللي هي المرسلة للمهاجرين بتستفيد من الناس اللي هي هاجرت دي إنهم بيحولوا فلوس لأهاليهم بعد كده، دولارات، نقد أجنبي، فبتستفاد استفادة إيه؟ اقتصادية. والدول المستقبلة بتستقبل المهاجرين أيدي عاملة عشان تشغلهم في الصناعة أو في الإنتاج، وبكده برضه هتستفيد استفادة اقتصادية. يبقى الاتنين الحاجة المشتركة ما بينهم في الاستفادة إيه؟ جيم الاقتصادية. تعال بقى نخش على السؤال 22. يظهر التأثير السلبي للهجرة على الدول المستقبلة لها في المجال إيه؟ واحدة واحدة. في تأثير سلبي أهو دلوقتي للهجرة على الدول المستقبلة، إن هيكون في عدم تجانس بين السكان. ده بقى يعتبر في المجال ايه؟ الاقتصادي؟ لا، ده الاقتصادي هيبقى زي الفل، الناس دي هتشتغل وتنتج. في الجانب الاجتماعي هو ده اللي هيكون فيه تأثير سلبي بسبب ايه؟ عدم التجانس بين السكان. انما العسكري ملوش علاقة، العلمي ده هيستفيد جدا. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 23. تتميز بعض الدول العربية مثل الكويت والإمارات بتعدد الجنسيات بسبب إيه؟ دولة الكويت ودولة الإمارات من دول الخليج العربي، وهي دول قليلة الحجم السكاني، يعني مستقبلة للمهاجرين، فبسبب كده عندها إيه؟ تعدد الجنسيات. فتعال ندور في الاختيارات حاجة معناها إنها بتستقبل المهاجرين. ألف، توافر الحماية والأمن بهما؟ لا طبعا غلط. ب، خروج الهجرات الشرعية منها؟ مفيش حد بيخرج منها، ده هي مستقبلة. ج، استقبالهما تيارات الهجرة المختلفة. د، مستواهما التعليمي والتكنولوجي؟ لا طبعا غلط. تعال بقى نخش على السؤال 24. الهرم الذي أمامك لإحدى الدول المستقبلة للمهاجرين والتي توصف بإنها إيه؟ دول، بيقول لك الرسم اللي قدامنا ده بتاع دول مالها مستقبلة للمهاجرين اللي هم جايين يشتغلوا أيدي عاملة أجنبية. أكيد اللي جايين يشتغلوا دول إيه؟ ذكور ولا إناث؟ أكيد طبعا يكونوا إيه؟ ذكور. فتلاقي كمية الذكور كتيرة قوي في الدولة دي أهو زي ما أنت شايف كده، أكتر من الإناث حبة قليلين أهو. تمام؟ ده معناه إيه بقى؟ من الآخر كده إن طالما استقبلت مهاجرين ذكور أو إناث أو جن أزرق، المهم كده في مهاجرين جايين من بره أجانب، يعني هيكون في إيه؟ عدم تجانس بين السكان. تعال بقى نروح للاختيارات وندور على حاجة شبه الكلام ده. ألف، تحقيق توازن في التركيب النوعي؟ لا مفيش توازن في التركيب النوعي، غلط. ب، تحقيق تنمية اقتصادية بأيدي وطنية؟ لا مش بأيدي وطنية، ده أجنبية. ج، تعاني من اختلاف ثقافي، يعني مفيش تجانس. د، يزيد بها الأيدي العاملة الوطنية؟ لا طبعا غلط، ده أجنبية. نطلع فوق ونخش على السؤال 25. تتشابه دول الخليج العربي ودول غرب أوروبا في افتقارهما إلى إيه؟ دول الخليج العربي ودول غرب أوروبا مستقبلة للمهاجرين، يعني مفيش تجانس، يبقى الاتنين عندهم افتقار في إيه؟ التجانس. ألف، ظهور المبدعين؟ لا عندهم مبدعين. طب ب، أيوة عندهم افتقار للتجانس السكاني. ج، تنوع تضاريس؟ عندهم. تنوع النشاط الاقتصادي؟ عندهم. تعال بقى نخش على السؤال 26. تعاني بعض الدول من مشكلات في بعض جوانب البحث العلمي رغم امتلاكها الكفاءات، مثل دولة ايه؟ معظم الدول اللي بتعاني في مشاكل يعني في البحث العلمي بيكون في الفلوس، ما عندهاش فلوس، دولة فقيرة فمش عارفة توفر دعم مالي للبحث العلمي. زي مين بقى؟ من غير ما انا اقول لك، مصر. اليابان طبعا مفيش كلام، ده بتوفر دعم مالي للبحث العلمي. سويسرا نفس القصة. سنغافورة نفس القصة. تعال بقى نخش على السؤال 27. من خلال الجدول
استنتج أي الدول الآتية تعاني من هجرة العقول الماهرة أو المفكرة. مين الدولة اللي هيهاجر منها عقول مفكرة وماهرة وعلماء؟ أكيد الدولة اللي هي إيه؟ أهو مش بتنفق على البحث العلمي، أو بتنفق بكمية قليلة قوي على البحث العلمي بالقطارة، مش مهتمة أصلا بالبحث العلمي. فالناس بقى بتسيبها، اللي هم العلماء يعني، بيسيبوا البلد ويمشوا ويعملوا هجرة عقول مفكرة. تمام. تعال بقى نروح للجدول ندور. هنا الدول س ص ع ل. جميل. بص بقى، س بتنفق 15% من الميزانية، يعتبر حلو. ص بتنفق 3%، يا نهار أبيض، ده مش مهتمة أصلا بالتعليم. عين بتنفق ربع الميزانية بتاعتها، حلو قوي. لم بتنفق 10%، يعني شغال. انما بص صاد، ايه ده؟ في يا جدعان انتوا ما بتعرفوش تقروا وتكتبوا ولا ايه؟ تبقى الاجابه دولة صاد مش بتنفق على البحث العلمي والتعليم، فاكيد هيحصل فيها هجرة عقول مفكرة. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 28. الحجم السكاني لبعض الدول يدفعها لعقد تحالفات سياسية وعسكرية مع الدول الكبرى، ويظهر ذلك في ايه؟ اكتر دول فيها حجم سكاني قليل فهتروح تعمل تحالفات سياسية وعسكرية هي مين؟ شرق امريكا الجنوبية، البرازيل يعني والارجنتين والناس دي؟ لا طبعا غلط. ب. شرق اسيا، الصين؟ لا طبعا غلط. ج. غرب امريكا الشمالية، يعني الولايات المتحدة وكده؟ لا طبعا غلط. د. جنوب غرب اسيا، ويقصد طبعا بجنوب غرب اسيا مين؟ دول الخليج العربي. تعال بقى نروح للسؤال 29. يعد وجود حجم سكاني كبير مقياسا لقوة الدولة السياسية إذا توافر بها المقومات الأخرى. في ضوء العبارة السابقة يمكن تصنيف العلاقة بين وجود حجم سكاني كبير ووفرة المقومات الأخرى بالنسبة لقوة الدولة على إنها إيه؟ بيقولك العلاقة بين إيه؟ وجود حجم سكاني كبير ووفرة المقومات الأخرى لقوة الدولة. العلاقة دي تسميها علاقة ايه؟ تكاملية؟ لا مفيش تكامل هنا، هنسميها علاقة شمولية. ليه بقى؟ لأن قوة الدولة بتشمل عناصر كتير، منها حجم سكاني كبير وكمان مقومات اللي هي الموارد والمساحة والموقع والحاجات دي كلها. تعال بقى نخش على السؤال 30. يعد أنسب الحلول لمشكلة الغذاء التي تواجهها الدول ذات الحجم السكاني الكبير هو إيه؟ دولة عندها حجم سكاني كبير فممكن يحصل عندها مشكلة غذاء، هتأكل الناس دي منين؟ فإيه الحل اللي تعمله؟ ألف. التبعية للدول ذات الفائض في الإنتاج الغذائي، تبقى عندها تبعية؟ تبعية إيه؟ لا غلط. طيب ب. الانضمام إلى التحالفات العسكرية القوية، ما بنتكلمش عن عسكرية خالص، احنا بنتكلم على غذاء. طيب ج. استثمار مقوماتها الطبيعية والديموغرافية، أيوة، تستغل بقى الأراضي الزراعية اللي عندها والناس اللي عندها اللي هم الأيدي العاملة وتشغلهم ويزرعوا بقى وينتجوا غذاء. إنما د. اعتمادها على الأيدي العاملة الأجنبية، لا هي مش محتاجة أجنبية خالص، ده حجم سكاني كبير عندها. تطلع فوق بقى ونخش على السؤال 31. يمكن توجيه نقدا للدولة التي يمثلها الهرم السكاني المقابل، ويتمثل ذلك في ايه؟ تروح بقى للهرم السكاني اللي قدامنا ده، ايه النقد اللي انت ممكن توجهه ليها؟ فتبص كده تلاقي الاناث قليلين جدا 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 جدا، ماشي حلو. الذكور بص قد ايه، يا نهار ابيض. في الغالب الدولة دي مستقبلة للمهاجرين، طالما عندها ايدي عاملة ذكور كتير كده، فاكيد ان الذكور دول مهاجرين وجايين على البلد، فزودوا عدد الذكور زي ما انت شايف كده، فده ممكن يكون في نقد في الحتة دي كده. انما بص قاعدة الهرم حلوة زي الفل، مفيش اعالة خالص. قمة الهرم تعتبر حلوة زي الفل، مفيش اعالة كبيرة، الدنيا زي الفل. النقد فين؟ الذكور اكتر من الاناث. تعال بقى ندور على حاجة شبه الكلام ده. بيقول لنا ألف. اختلال توازن التركيب النوعي، أيوة ينفع، الذكور أكتر من الإناث. ب. ارتفاع نسبة الإعالة، لا مش مرتفعة. ج. ضعف حجم القوة البشرية العسكرية، لا طبعا غلط، ده عندها ناس كتير فأكيد هيبقى عندهم جيش كبير. طيب د. ارتفاع معدل الزيادة الطبيعية، لا غلط، الزيادة الطبيعية بتزيد لما قاعدة الهرم تكون كبيرة، وقاعدة الهرم زي ما انت شايف كده صغيرة، فما ينفعش زيادة طبيعية خالص. نطلع فوق ونخش على 32. إذا شكلت نسبة كل من صغار السن وكبار السن نحو 60%،
كده هيبقى في إعالة، لأن صغار السن وكبار السن مش بيشتغلوا، فلو نسبتهم 60% يبقى على طول في إعالة في الدولة. نكمل بقى. من جملة سكان الدولة فإن ذلك سيكون مؤشرا على إيه؟ مؤشر إن في إعالة. ألف، قوة الدولة الاقتصادية؟ لا. ب، قوة الدولة الديموغرافية؟ لا. طيب ج، وجود عجز في عناصر الإنتاج؟ أيوة مفيش حد يشتغل، ده كلهم يا إما صغار سن يا إما كبار سن. مين بقى اللي هيشتغل؟ 40% مش هيكفي، اللي هم بتوع الشباب اللي ناقصين لسه. طبعا فاضل ايه؟ 40% شباب، وطبعا دول مش هيكفوا عناصر انتاج. ده كده ايدي العامله هتكون قليله، لان الشباب دول مش كلهم بيشتغلوا، اكيد في حد لسه بيدرس. د، انخفاض معدل الاعاله؟ لا مش منخفضه، ده عاليه جدا. تعال بقى نخش على السؤال 33. تعد العلاقه بين قوه الدوله وقمه هرمها السكاني علاقه ايه؟ بص بقى، ايه العلاقه بين قوه الدوله وقمه هرمها السكاني اللي هم كبار السن؟ علاقه ايه؟ علاقه عكسيه. كبار السن لو زادوا قوة الدولة تقل، ولو قلوا قوة الدولة تزيد، لأن الإعالة مرتبطة بيها جدا، فتبقى علاقة بعكسية. نفس الكلام على فكرة لو شال قمة الهرم وخلاها قاعدة الهرم، لأن هيكون فيها صغار سن، الاتنين بيعملوا إعالة. خلي بالك من النقطة دي. تعال بقى نطلع فوق سنة كده ونخش على السؤال 34. من خلال تحليلك للشكل المقابل ودراستك لأهم الخصائص السكانية المؤثرة في قوة الدول، نستنتج أن أقل مستوى لمعدل الإعالة يوجد في الدولة إيه؟ أقل دولة فيها إعالة اللي بيكون عندها شباب أكتر. فتعال نروح للرسم البياني ونشوف مين الدولة اللي عندها شباب أكتر. في مفتاح هنا أهو بيقول لك كل لون معناه إيه. الأخضر يعني كبار سن، والأحمر شباب، إحنا يهمنا الشباب اللي هو اللون إيه؟ الأحمر ده. العمود اللي فيه أحمر كتير هو ده اللي فيه شباب كتير أهو. يبقى الدولة س هيكون عندها إيه؟ أقل مستوى لمعدل الإعالة عشان عندها شباب كتير. بس كده. تعال بقى نخش على السؤال 35. تدفع بعض الصعوبات الديموغرافية العديد من الدول لإقامة تحالفات عسكرية من أجل إيه؟ بص بقى، طالما بيقول لك هتعمل تحالفات عسكرية يبقى دي دولة عندها إيه؟ حجم سكاني قليل. المهم هي هتعمل تحالفات عسكرية عشان خايفة، فبتوفر لنفسها أمن وحماية، فتعال ندور عليها. ألف، تحقيق الأمن الغذائي؟ لأ. طيب ب، تسهيل عمليات التنمية؟ لأ. ج، سهولة الاتصال بالعالم الخارجي؟ لأ. د، توفير الحماية والأمن. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 36. يدل تطور الهرم السكاني التالي لدولة ما على إن قوتها تأثرت بإيه؟ بيقولك يعني عندنا هرم سكاني أهو للدولة، ده كان في الأول، بعد كده اتطورت وبقت بالمنظر اللي انت شايفه ده. إيه اللي حصل بقى؟ كان عندها قاعدة الهرم زي ما انت شايف كده كبيرة، يعني صغار سن كتير، إعالة كتير قوي. الموضوع اتطور وقللوا إيه؟ الزيادة الطبيعية زي ما انت شايف كده. يبقى ده معناه اللي هم عملوا إيه؟ تدني الخدمات الطبية، الناس ماتت؟ لا طبعا. طيب ايه؟ انخفاض فئة قوة العمل اللي هم الشباب؟ لا مش قليلين، لان كانوا كتير هنا اهو نفس الكلام، قريبة لبعضيها قوي يعني، فتبقى غلط. طيب جيم، وجود هجرات، دي ته على فكرة، وجود هجرات نازحة، في ناس بتمشي؟ لا طبعا. دال، ضبط معدلات النمو السكاني، بقوا يخلفوا قليل شوية. تعال نطلع فوق ونخش على السؤال 37. يمكن تصنيف العلاقة بين مشاركة المرأة في العملية الإنتاجية بالدولة وارتفاع معدل الأمية إلى كونها علاقة إيه؟ لا نركز شوية بقى. بيقولك إيه العلاقة بين مشاركة المرأة في العملية الإنتاجية، إن المرأة تشتغل، وبين معدل الأمية؟ علاقة إيه؟ طردية، يعني لو عندها أمية هتشتغل كتير؟ لا طبعا. عكسية. ليه بقى؟ هقول لك أنا. المرأة لو الأمية قلت فالمرأة هتتعلم وتشتغل بنسبة كبيرة، فتبقى العلاقة كده عكسية، عكس بعض. يعني أمية تقل يعني بيتعلموا كتير فيروحوا يشتغلوا كتير. تمام. شمولية؟ لا طبعا. تكاملية، مش بيكملوا بعض خالص. والعكس بقى، لو الأمية زادت فالمرأة مش هتتعلم، ومعنى كده انها مش هتقدر تشتغل بكمية كبيرة، يعني عدد الستات اللي هتشتغل هتبقى قليل قوي. تعال بقى نخش على السؤال 38. تعد الهجرة الخارجية بالنسبة للدول النامية سلاح ذو حد
دين يتمثل في ايه؟ دي حدين على فكرة، نقطة كده، يعني حاجة بتفيدنا وبتضرنا في نفس الوقت. لما يقولك سلاح ذو حدين، الهجرة الخارجية حلوة ووحشة. حلوة بتحل مشكلة البطالة وبتحل المشكلة الاقتصادية، بتوفر لك نقد أجنبي. ولكن وحشة في ايه بقى؟ بتعمل لك هجرة عقول مفكرة. تمام؟ تعال بقى ندور على حاجة شبه الكلام ده كده في الاختيارات. ألف، حل مشكلة البطالة تنفع، وبطء التطور التكنولوجي أيوة. ليه بقى؟ لأن حصل هجرة عقول مفكرة وكفاءات وناس حلوة مشت من البلد، وده هيأثر على إيه؟ بطء التطور التكنولوجي، يعني التنمية هتكون بطيئة قوي لأن كل الناس الشاطرة سابت البلد ومشيت. طيب ب، تحقيق التجانس السكاني وتفريغها من الكفاءات. تفريغها من الكفاءات دي غلط. ج، توقف عملية التنمية وتقدم المستوى التكنولوجي. الاتنين عكس بعض. ازاي التنمية هتقف والتكنولوجيا تتقدم؟ غلط الجملة كلها. د، زيادة القوة الديموغرافية وتأخر البحث العلمي، يعني عدد السكان هيزيد والبحث العلمي يقل. انا شايف اللي هي ملهاش علاقة خالص، هي ألف اللي تمام. هنحل مشكلة البطالة وهيبقى فيه بطء في التطور التكنولوجي وبطء في التنمية والدنيا يعني بايظة خالص. تطلع فوق ونخش على السؤال 39. بس نخش كده شوية. بيقول لنا أي من الأهرامات السكانية التالية يعد الأفضل اقتصاديا بالنسبة لقوة الدولة؟ أنه هرم سكاني أنت شايفه حلو بالنسبة لقوة الدولة؟ ألف، إن يكون الذكور كتير قوي كده والإناث قليلين. لا طبعا غلط، ده مش حلو قوي. بص بقى، أكتر هرم سكاني تلاقيه حلو اللي بيكون فيه ذكور كتير عشان هيشاركوا في العملية الإنتاجية بنسبة كبيرة، وكمان هيوفروا لك جيش، حاجة حلوة يعني، إنتاج وجيش والدنيا زي الفل. فألف زي الفل بصراحة. تمام. تعال بص هنا، الأيدي العاملة اللي هم قوة العمل قليلة قوي. طب تعال نطلع فوق، بص كده، يا نهار أبيض، قاعدة الهرم كبيرة كده في إعالة. غلط. تعال بص هنا، قوة العمل قليلة، إنما لما تبص هنا ألف، قوة العمل ما شاء الله، عاش رجالة ياما قوي، فهينتجوا ويزرعوا والدنيا تبقى زي الفل والاقتصاد بتاع البلد يبقى زي العسل. تعال بقى نخش على 40. تتمثل أهم نقاط الضعف التي تعاني منها الدول النامية في علاقاتها مع الدول المتقدمة في إيه؟ إيه نقطة الضعف عند الدول النامية؟ إن ما عندهاش أو عندها نقص غذاء، الأكل مش بيكفيها، ودي نقطة ضعف. الدول المتقدمة بتلوي دراعها، هتسمع الكلام نديك اكل، مش هتسمع الكلام خلاص وريني بقى هتجيب اكل منين. فدي مشكلة. تمام. تعال بقى ندور على حاجة شبه الكلام ده كده في الاختيارات. ألف، الانتاج الغذائي بالدول النامية. ايوه هو ده نقطة الضعف، مش بيكفي. انما ب، حجم سكان الدول المتقدمة، لا ده مش نقطة ضعف خالص. مصادر الطاقة في الدول النامية مش نقطة ضعف. د، القوة التنظيمية في الدول المتقدمة، ملوش علاقة اصلا بالسؤال. غلط. تعال نطلع فوق ونخش على السؤال 41. اجتمع وزراء النفط العربي أثناء حرب أكتوبر لاتخاذ قرار بمنع تصدير البترول للولايات المتحدة الأمريكية لمساندتها للعدو الصهيوني، ويعد ذلك استخدام جيد للقوة إيه؟ الدول العربية زمان أيام حرب أكتوبر اجتمعوا وزراء النفط العربي وقالوا مش هنصدر بترول للولايات المتحدة الأمريكية عشان بتساعد العدو الصهيوني، وخليهم بقى كده مش هنديهم بترول. فده يعتبر استخدام للقوة ايه؟ الاقتصادية، عشان نحقق اهداف سياسية. تعال بقى نخش على السؤال 42. انشأ محمد علي باشا ترسانة القلعة لصناعة الاسلحة كالمدافع وتصنيع البارود اللي هو الرصاص، وفي منطقة الحوض المرصود انشأ معملا لصنع البنادق، يعني بيصنع اسلحة. تلك المصانع يمكن اعتبارها نواة للصناعات ايه؟ تصنيع الأسلحة ده يعتبر صناعات إيه؟ ألف، استراتيجية. هندسية؟ لا طبعا. إنشائية؟ لا. استخراجية؟ لا طبعا. الاستخراجية اللي هو تستخرج مصادر طاقة أو معادن من باطن الأرض، والهندسية اللي هو صناعة السيارات والطائرات والمحركات بتاعتها وكده. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 43. تتعدد عوامل استقلال القرار السياسي للدولة المظللة على الخريطة المقابلة ومنها قدراتها ايه؟ تروح بقى للخريطة المقابلة هنا كده، دي قارة أمريكا الشمالية، والدولة المظللة فيها باللون البرتقاني أو البرتقالي دولة مين؟ كندا. كندا بقى عندها الغذاء ماله يفيض عن حاجة السكان، الدنيا زي الفل، فمحدش يقدر يتحكم فيها خالص. عندها ايه؟
استقلال القرار السياسي. يبقى ده بسبب قدراتها ايه؟ البحرية؟ لا. الديموغرافية؟ لا. الزراعية، الغذاء بيزيد ويكفي حاجة السكان. مورفولوجية؟ لا طبعا غلط، ده المساحة ضخمة. تعال بقى نخش على السؤال 44. يدل زيادة إنتاج الدولة من المحاصيل الغذائية بالشكل الذي يكفي سكانها على إنها إيه؟ يعني في دولة هتنتج غذاء بكميات كبيرة جدا بشكل الذي يكفي سكانها، يعني يكفي السكان وزيادة. كده هيحصل فيها إيه بقى الدولة دي؟ هتكون ذات ثقل سياسي، مؤثرة سياسيا يعني في الدول وفي العالم؟ لا طبعا، ده انتوا بتاكلوا بس. ثقل سياسي ده لما تكون بتصنع أسلحة وتصدر وملكش حل يعني وعدد سكان كبير. انما هنا بنتكلم على الغذاء بيكفي السكان بس. يبقى ذات مناخ معتدل؟ لا. طب مستقرة عسكريا؟ مش دليل. دال مستقلة في قراراتها من دماغها ومن نفسها، محدش بيتحكم فيها خالص. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 45. تتمتع بعض الدول بالقدرة على تحقيق بعض أهدافها السياسية من خلال إنتاجها الغذائي. مثل مين؟ في دول بتتحكم في تحقيق أهداف سياسية من خلال إنتاجها الغذائي، يعني عندها الغذاء بتاعها بيكفي السكان وممكن يزيد شوية، فبتصدر الزيادة دي بقى عن طريق التصدير بتاع الغذاء. بتتحكم في الدول التانية اللي بتشتري منها غذاء وهي دول نامية. مين بقى الدولة اللي في الاختيارات عندها اكتفاء ذاتي نسبي في الغذاء؟ هي مين؟ ألف فرنسا. فطبعا بقى هتصدر الزيادة بتاعت الغذاء وتتحكم في الدول النامية زي أفغانستان، ليسوتو، بوليفيا. كلها دول نامية والغذاء مش بيكفي السكان، ودي نقطة ضعف عندها. تعال بقى نخش على السؤال 46. تظهر قوة الدولة الاقتصادية بصورة واضحة على المستوى العالمي في حالة ايه؟ قوة الدولة الاقتصادية بتظهر بصورة واضحة على مستوى العالم في حالة ايه؟ في حالة انها تكون بتصدر كتير قوي، يعني دولة مصدرة. اهو اكتب لك هنا اهو، دولة مصدرة، فبتطلع كسبانة، عندها فلوس كتير واقتصادها قوي. فتعال ندور على حاجة في الاختيارات معناها الكلام ده. ألف الاتجاه نحو التخصص في الانتاج الزراعي، تزرع حاجة واحدة يعني؟ لا طبعا. طب والباقي هتعمل فيه ايه؟ هتشتريه من بره، تبقى انت كده مستورد. غلط. ب تحقيق رفاهية في مستوى المعيشة، يقعدوا يصرفوا كتير؟ لا طبعا غلط. ج زيادة حجم صادراتها عن وارداتها، تصدر كتير فيبقى اقتصادها قوي قوي. د التركيز على الصناعات الاستخراجية؟ لا طبعا غلط. تقعد تستخرج معادن ومصادر الطاقة بس وتبيع مواد خام، ما كده هتستفيد ايه؟ تعال بقى نخش على السؤال 47. بلغت نسبة إنتاج الوطن العربي من الإنتاج العالمي للبترول عام 2014 نحو 29.1%، كما بلغ احتياطي الغاز الطبيعي نحو 28.6% من إجمالي الاحتياطي العالمي عام 2014. تفهم إيه من الكلام ده؟ إن عندنا في الوطن العربي بترول كتير وغاز طبيعي كتير، مصادر طاقة كتير وزي الفل الحمد لله وما شاء الله. تشير العبارة إلى قدرة الدول العربية على إيه؟ عندك مصادر طاقة كتير ممكن تستغلها وتضغط على الدول المتقدمة عشان تحقق أهداف سياسية زي ما عملنا قبل كده في حرب أكتوبر. فتعال بقى ندور في الاختيارات على حاجة شبه الكلام ده. ألف التأثير في القرارات السياسية العالمية. أيوة ينفع. تسمعوا كلامنا نديكوا بترول وغاز طبيعي، مش هتسمع مش هنديكوا، زي ما هما بيعملوا في موضوع الغذاء زي بعض بقى. ب التفوق في الصناعات البسيطة. بسيطة ايه بس؟ ج تحقيق القوة التنظيمية. ملوش علاقة خالص. د زيادة مركزية قراراتها المحلية. ملوش علاقة خالص، ده محليا جوه البلد. تعال بقى نخش على السؤال 48. يؤثر امتلاك دولة ما لصناعات استراتيجية هامة في ايه؟ دولة ما هتعمل ايه؟ صناعات استراتيجية، أسلحة يعني مش هتستورد أسلحة من بره. ده هيأثر في ايه بقى؟ زيادة قوتها التنظيمية، يعني الإدارة جوه البلد؟ لا طبعا غلط. طيب ب زيادة صادراتها من المواد الأولية، هتصدر مواد خام؟ لا طبعا غلط. ج استمرار تبعيتها للدول المتقدمة؟ لا غلط، ملوش علاقة أصلا. التبعية دي بتكون في موضوع الغذاء بس. د قوة إرادتها السياسية، مش محتاجة أسلحة من حد، فهتضربها هتضربك ونقعد نفرم في بعض كده لحد ما ايه الحرب تخلص. زي موضوع إيران وإسرائيل، الاتنين قعدوا يضربوا في بعض لحد ما الحرب وقفت، مفيش حد استسلم للتاني لأن كل دولة من الاتنين بتصنع أسلحتها بنفسها.
تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 49. في ضوء دراستك للشكل البياني المقابل يمكن استنتاج ان اكثر الدول الاتية قدرة على التفوق الحربي هي التي تحمل رمز ايه؟ اكتر دولة يكون عندها قدرة على التفوق الحربي اللي هي بتشتغل بحرفة الصناعة. تمام، نروح بقى للرسم البياني اللي قدامنا. في الوان هنا اهو، بيقول لك الاخضر صيد سمك بقى وحيوانات، حاجات اونطه يعني. احمر زراعه، الازرق صناعه. انا يهمني الازرق، اكتر دوله يكون عندها ازرق دي اللي هتصنع، فممكن يكون عندها تفوق حربي، صناعات استراتيجيه. فتعال نشوف بقى اكتر دوله عندها لون ازرق هي مين؟ صاد اهي. تمام، وبتزرع كمان، يعني عندها غذاء وصيد، ده كده صناعة وزراعة، أكل بقى وأسلحة والدنيا زي العسل. دولة مين؟ صاد هي اللي صح. ممكن يكون عندها تفوق حربي. تعال بقى نخش على السؤال 50. رغم التداعيات العالمية لأزمة كورونا، إلا أن مصر تعد من أهم الدول التي استطاعت الثبات باستمرار عجلة الإنتاج بها. تشير العبارة إلى تمتع مصر بالقوة إيه؟ بيقولك يعني وقت أزمة كورونا مصر الحمد لله كانت بتعمل إيه؟ استمرار عجلة الإنتاج. الدنيا شغالة والناس بتنزل تروح الشغل، مش فارق معاها ولا كورونا ولا مكرونة ولا أي حاجة خالص. ده معناه بقى أن مصر عندها قوة إيه؟ مورفولوجية؟ لأ. طب سكانية؟ لأ. عسكرية؟ لأ. اقتصادية، ناس بتروح الشغل وتنتج وتشتغل وزي الفل، مفيش أي مشاكل خالص الحمد لله. تعال نطلع بقى فوق ونخش على السؤال 51. يوضح الشكل البياني المقابل حجم التجارة الخارجية لبعض الدول، ونستنتج منه ان الدولة الاقوى في الوزن الاقتصادي هي ذات الرمز ايه؟ بص بقى، في الحاجات اللي هي بتاعت الاقتصاد، اقوى دول اللي هي بتعمل ايه؟ بتكون دولة مصدرة، بتصدر اكتر ما تشتري وتستورد. مصدرة، خلي بالك. ها، تعال بقى نروح للرسم البياني. بيقول لك اللون، في مفتاح هنا للالوان، اللون الازرق صادرات، ده بقى اللي نركز عليه. اكتر دولة بتصدر هي اللي هتكون ايه؟ صح في الاختيارات. تمام، هيكون عندها ايه؟ وزن اقتصادي قوي. يلا بينا، عايزين ازرق اكتر. مين اللي ازرق اكتر؟ اهو سين. بس كده خلاص، سين. ليه بقى؟ لانها دولة مصدرة اكتر ما بتشتري وتستورد. تعال بقى نخش على السؤال 52. تعد كل من روسيا واوكرانيا من اهم الدول المصدرة للقمح لعدة دول عربية. لا ركز بس، روسيا واوكرانيا من اهم الدول اللي بتبيع قمح لمين؟ للدول العربية. يا نهار ابيض. بيقول لك بقى من خلال العبارة: وفي ضوء معاصرتك للاحداث العالمية الجارية يجب على الدول العربية تعمل ايه؟ انا هقول لك بقى تعمل ايه. روسيا واوكرانيا الاتنين بيضربوا بعض دلوقتي، والدول لما بتحارب محدش بيفرط في القمح بتاعه، امال هياكل منين؟ ده احنا في حرب. فكده الدول العربية هيحصل عندها كارثة، هتجيب قمح منين وتأكل الناس بتاعتها منين؟ فالدول العربية تعمل ايه بقى؟ تبتدي تفكر انها لازم تزرع بنفسها وتنتج غذائها بنفسها. تمام؟ تعال بقى ندور على حاجة شبه الكلام ده في الاختيارات. ألف، تجد أكثر من مصدر للقمح لها، تروح تدور على حد تاني تشتري منه قمح. يا سلام، طب واحنا عملنا ايه كده؟ ما هي المشكلة. غلط. طيب ب، تؤمن احتياجاتها الغذائية ذاتيا، يعني تزرع بنفسها وتنتج غذائها بنفسها. جيم، تشارك في تحالفات عسكرية قوية. ملوش علاقة طبعا، احنا بنتكلم على غذاء مش أمن. دال، تعتمد على الخبرات الأجنبية في المجال الغذائي. لا مش عايزين خبرات أجنبية، عندنا محلية الحمد لله. نطلع فوق نخش على السؤال 53. بيقول لنا: إذا تعرضت دولة ما لقيود على معاملاتها التجارية الخارجية، يعني حصل عليها حصار اقتصادي واستطاعت الصمود، فإن ذلك يعني تمتعها بالقوتين ايه؟ ده كده عندها صمود اقتصادي. يبقى كده عندها قوتين ايه بقى؟ اقتصادية وديموغرافية، اللي هم السكان بيشتغلوا وينتجوا والدنيا زي الفل وبيستثمروا الموارد بتاعتهم، فكده عندها صمود اقتصادي. انما تنظيمية تنفع، عسكرية لا ما تنفعش. عسكرية لا، ثقافية برضو لا. تنظيمية تنفع، ثقافية لا. تعال بقى نخش على السؤال 54. قد تتأثر القرارات السياسية لبعض الدول النامية بسبب ايه؟ بسبب عندها نقص غذاء، فقراراتها السياسية هتتأثر. تعال ندور عليها في الاختيارات. ألف، وجود طيارات هجرة للدول المتقدمة؟ لا. صغر مساحة هذه الدول؟ لا.
عدم تحقيقها للأمن الغذائي، الأكل مش بيكفي. د. تعدد القوميات بهذه الدول ملوش علاقة. تعال بقى نخش على السؤال 55. يؤدي التركيز على تطوير البنية الأساسية في الدولة إلى إيه؟ الدولة لما تركز إنها تطور البنية الأساسية اللي هو الطرق والمواصلات والاتصالات والحاجات الجميلة أوي دي، ده هيؤدي إلى إيه بقى؟ تضاؤل أهمية إنتاجها الزراعي؟ تضاؤل لأ. طيب ب. تنويع وارداتها الاقتصادية وسهولة حركة الجيش؟ واردات لأ. ج. زيادة إنتاج المواد الأولية؟ هيقعدوا ينتجوا مواد خام بس؟ لا طبعا. د. تحسين قدراتها العسكرية والاقتصادية. ليه بقى؟ هيكون عندها كده طرق وكمان اتصالات، ده بيساعد على ايه؟ سهولة حركة الجيش وتحقيق وإنجاح عملية التنمية الاقتصادية. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 56. تشتمل القوة العسكرية على أبعاد غير مادية تساعدها على النجاح، ومنها ايه؟ القوة العسكرية فيها أبعاد غير مادية. غير مادية يعني انت ما بتشوفهاش داخل الجنود كده، فانت مش هتشوفها. ايه هي بقى؟ الانفاق العسكري فلوس يعني؟ لا. طب حجم الجيش؟ لا، ما كل دي حاجات انا بشوفها. العقيدة العسكرية دي حاجة في عقل وقلب الجندي المقاتل، مش هقدر اشوفها، فبنقول عليها ايه؟ غير مادية. المعدات العسكرية بشوفها واقدر اعدها، مادية. تعال بقى نخش على السؤال 57. اي مما يلي يوجد بينهما علاقة عكسية؟ في حاجتين في الاختيارات بينهم علاقة عكسية، التقنيات الحديثة وقوة الدولة الاقتصادية؟ لا، مفيش حاجة غلط. تمام، لا مش عكس بعض، غلط. ب. المركزية المطلقة للحكومة والاستقلال الذاتي؟ الاتنين عكس بعض. ما الدولة لو فيها مركزية مطلقة مش هيبقى فيه استقلال ذاتي، تبقى هي ب الإجابة المظبوطة اللي الاتنين عكس بعض. ج. وسائل النقل والتماسك الداخلي؟ مفيش حاجة عكس بعض، طالما في وسائل نقل هيبقى في تماسك داخلي. د. الاكتفاء الغذائي الذاتي واستقلالية القرارات؟ الاتنين مظبوطين كده، مفيش حاجة عكس بعض. تعال بقى نخش على السؤال 58. يرجع نجاح دولة الإمارات العربية المتحدة في إقامة مؤتمرات عالمية إلى إيه؟ دولة الإمارات العربية المتحدة بتعمل إيه؟ إقامة مؤتمرات عالمية. ده معناه إيه؟ إن عندها قوة تنظيمية، فبتقدر تعمل إيه؟ تستضيف مؤتمرات عالمية وتنجح. دولة منظمة جدا. إنما القوة المورفولوجية ملوش علاقة، قوة عسكرية ملوش علاقة، قوة ديموغرافية ملوش علاقة، ومش موجودين أصلا لأنها دولة قليلة الحجم السكاني. تطلع فوق ونخش على السؤال 59. تشير دراسة اختصاصات السلطات المحلية بدولة ما إلى وجود القوة إيه؟ يعني لو أنت بتدرس اختصاصات السلطات المحلية اللي جوه البلد، ده معناه إن في قوة إيه؟ عسكرية؟ لا. اقتصادية؟ لا. تنظيمية. سلطات محلية كده تنظيمية، اللي هي الدولة متقسمة ازاي؟ مقاطعات، اقاليم، محافظات، الحاجات دي كده، ولايات. المورفولوجية؟ لا طبعا غلط. تعال بقى نخش على السؤال 60. يعبر محتوى الخريطة المقابلة عن احد عناصر قوة الدولة، وهي القوة ايه؟ تروح بقى للخريطة المقابلة هنا كده، ايه ده؟ دي الخريطة بتاعت مصر متقسمة ايه؟ محافظات زي ما انت شايف كده، وهنا في اسكندرية اللي انا قاعد فيها بسجل لك الحلقة دي. المهم طالما بنتكلم على محافظات زي ما انت شايف كده، يبقى ده قوة ايه؟ تنظيمية. بس كده. نطلع فوق ونخش على السؤال 61. نجاح البرازيل في التغلب على مشكلة الديون التي واجهتها باعتمادها على مبدأ المكاشفة، يعني امتلاكها للقوة ايه؟ خلي بالك، دولة البرازيل عندها مشكلة ديون، واجهت الشعب بتاعها واعتمدت على مبدأ المكاشفة. قالت لهم يا جماعة المشكلة 1 2 3، فلازم تقفوا معانا وهنعمل بقى خطة تقشف والحاجات دي كلها. ده معناه عندها قوة ايه؟ اقتصادية؟ لا. تنظيمية. الحكومة بتعرف الناس كل حاجة. تعال بقى نخش على السؤال 62. يتضح من تحليل بيانات الشكل المقابل ايه؟ نروح للشكل المقابل نشوف ايه الحكاية. بيقول لك الدول المصدرة للقمح عام 2021 ماشي، واكبر 10 مصدرين: روسيا، بعد كده امريكا، يقصد يعني الولايات المتحدة، كندا، فرنسا، اوكرانيا، استراليا، ارجنتين، المانيا، كازاخستان، بولندا. جميل قوي، دول متنطورة في كل قارات العالم. تمام. طيب ايه بقى اللي في الاختيارات ينفع مع الشكل ده؟ واحدة واحدة وهنحل السؤال بكل سهولة وبساطة. بيقول لنا ألف، تركز زراعة القمح في النصف الجنوبي للكرة الأرضية؟ لا طبعا غلط، لأن في دول في النص الشمالي زي روسيا والولايات المتحدة
وكندا وفرنسا واوكرانيا وكمان المانيا وكازاخستان وبولندا. كل دي دول في النصف الشمالي للكرة الارضية مش الجنوبي، فتبقى غلط. طب نشوف ب. تضاؤل مساهمة دول العالم القديم في انتاج القمح. لا غلط. ليه بقى؟ لان في دول في العالم القديم بتنتج قمح زي الدول اللي هي في قارة اسيا واوروبا. يعني روسيا في اوروبا، دولة روسيا تعتبر دولة اوروبية على فكرة، وبتصنف اوروبية لان مدينة موسكو اللي هي العاصمة والسكان بتوعها كلهم قاعدين في الجزء الاوروبي، فبتصنف انها دولة اوروبية رغم ان في جزء كبير منها في قارة اسيا. تمام. عندك فرنسا في اوروبا وكازاخستان في اسيا فكده، وبولندا كمان في اوروبا. يعني عندنا في دول في قارات العالم القديم بتنتج قمح، فبه غلط. طيب جيم. سهولة اتصال جميع الدول المصدرة للقمح بالعالم الخارجي. كل الدول اللي بتنتج قمح دول ساحلية تقدر توصل للعالم الخارجي؟ لا طبعا غلط. ليه بقى؟ لان في دولة حبيسة اسمها كازاخستان. تبقى الإجابة د مفيش غيرها. امتلاك بعض الدول النامية القدرة على التأثير الدولي. ليه؟ في دول نامية بتنتج قمح وبكده هتأثر في السياسة الدولية. زي مين بقى الدولة دي؟ زي دولة كازاخستان، تعتبر دولة نامية. بس كده الحمد لله نكون خلصنا الأسئلة الاختياري كلها. نطلع بقى فوق كده ونخش على المقالي والمشاوي. الأسئلة المقالية رقم 63. اقترح حلول مناسبة لمواجهة سلبيات الحجم السكاني الكبير بإحدى الدول. طبعا الدول اللي بيكون فيها حجم سكاني كبير فمحتاجين غذاء كتير وأمن وحماية، وكمان يواجهوا حركات التمرد الانفصالية. ايه بقى الحلول اللي انت تعملها؟ زيادة الانتاج الزراعي، وممكن كمان توفير فرص عمل، وكمان ممكن تقول تقسيم الدولة إداريا على أساس مناطق تركز السكان لتسهيل تقديم الخدمات وتوفير الأمن، وكمان ممكن تقول الاهتمام بالتربية الوطنية. بس كده. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 64. لا يمكن للدولة قليلة السكان إيجاد مكان لها في الصفوف الأولى للدول الكبرى. فعلا دولة قليلة السكان مش هينفع تكون في الصفوف الأولى وسط الدول الكبيرة اللي فيها حجم سكاني ضخم. وضح مدى مصداقية تلك العبارة في ضوء دراستك للمقومات البشرية للدولة. العبارة دي مظبوطة؟ هتقول أيوة عبارة صادقة. تمام. ليه بقى؟ فأنت هتقول حيث أن الدولة قليلة السكان تعاني من نقص في الأيدي العاملة، فتعتمد على أيدي عاملة أجنبية، وتفتقد للتجانس السكاني. كل دي مشاكل فيها. وكمان تتجه لعقد تحالفات عسكرية مع الدول الكبرى لتوفير الحماية والأمن. بس كده. تطلع بقى فوق ونخش على السؤال 65. بيقول لنا في ضوء دراستك للهرمين السكانيين الآتيين استنتج أوجه الشبه بينهما. ايه وجه الشبه بين الهرمين السكانيين ده وده؟ بص بقى، الهرم السكاني س، قاعدة الهرم السكاني كبيرة. جميل قوي. ده طبعا وحش قوي مش جميل. ده معناه ايه بقى؟ زيادة نسبة الإعالة. تعال بص بقى الهرم السكاني بتاع صاد. تمام. من أول 65 كده قمة الهرم كبيرة. ده معناه كبار سن كتير، زيادة نسبة كبار سن يعني زيادة نسبة الإعالة. الاتنين فيهم إعالة كده. يبقى التشابه بينهم في ايه؟ ارتفاع نسبة الإعالة.
ده صغار سن كتير وده كبار سن كتير. تمام. تطلع بقى فوق كده ونخش على السؤال 66. بيقول لنا يبلغ عدد سكان اندونيسيا طبقا لتعداد عام 2018 ميلاديا ما يزيد عن 260 مليون نسمة. حلو قوي. في ضوء العبارة السابقة حلل القوة الديموغرافية لهذه الدولة. فانت هتقول اندونيسيا ذات حجم سكاني كبير له مميزات. ايوه قول لي بقى المميزات. اعداد جيوش عسكرية ضخمة. طب وايه كمان؟ توفير قوة بشرية عاملة في مختلف القطاعات او المجالات. هي كمان ظهور مبدعين في مختلف المجالات. كده المميزات. طب ايه بقى سلبيات؟ ايوه قول لي عليها. صعوبة توفير الغذاء. طب وايه كمان؟ صعوبة توفير الامن. ايه كمان؟ ظهور حركات التمرد الانفصالية. بس كده. نطلع بقى فوق ونخش على السؤال 67. يعد الهرم السكاني لدولة ما مؤشرا لمدى قوتها أو ضعفها. حلل العبارة السابقة. فعلا الهرم السكاني بيدل على قوة الدولة أو ضعفها. إزاي؟ فأنت هتقول إذا زادت قاعدة الهرم السكاني أو قمته. فده معناه إيه بقى؟ يدل ذلك على زيادة نسبة الإعالة. وإذا زادت فئة الشباب في منتصف الهرم السكاني دل ذلك على ايه؟ توفير قوة بشرية عاملة لأنشطتها الاقتصادية وبأجور منخفضة. بس كده. تعال بقى نطلع فوق ونخش على السؤال 68. الهجرة الخارجية غير قادرة على إيجاد حلول لكل مشكلات الدول المرسلة للمهاجرين. حلل العبارة السابقة جغرافيا. بيقولك يعني الهجرة الخارجية مش بتحل كل المشاكل. فعلا مش بتحل كل مشاكل الدول المرسلة. إزاي بقى؟ فأنت هتقول حيث أن الهجرة الخارجية تحل مشكلة البطالة والاقتصاد للدول المرسلة للمهاجرين. ولكن هنا بقى المشكلة تؤدي إلى تفريغ الدول من الأيدي العاملة خاصة الكفاءات والعقول المفكرة. بس كده. نطلع بقى فوق ونخش على السؤال 69. في ضوء دراستك للعبارة المقابلة حدد مقترحاتك لإيه؟ عودة تلك العقول المهاجرة والحد من هذه الظاهرة. ده أكيد بيتكلم على عقول مفكرة هجرت. يظهر أثر وجود علماء وأكاديمية مصر المقيمين في الخارج بشكل واضح في التخصصات المختلفة، فمنهم رؤساء جامعات ووزراء بحث علمي. تمام. ايه الحل بقى عشان الناس دي ترجع تاني؟ اللي هم العقول المهاجرة والمفكرة اللي مشيوا دول، نرجعهم تاني ازاي؟ فانت هتقول عن طريق الاهتمام بالتعليم
والبحث العلمي، وتوفير الدعم المادي له، وتوظيف قدرات العلماء والقدرات المحلية. يعني تشغل الناس دي، ما تسيبهمش يمشوا بس كده. نطلع بقى فوق ونخش على السؤال 70. بيقول لنا: أمامك صورة لأحد الأنفاق الجديدة أسفل قناة السويس كأحد أضخم الإنجازات المصرية المعاصرة للربط بين شبه جزيرة سيناء وباقي الأراضي المصرية. وضح أهمية تلك الأنفاق في ضوء دراستك. بص بقى، النفق اللي قدامنا في الصورة ده يعتبر إيه؟ طرق مواصلات. طرق المواصلات مهمة جدا. ليه بقى؟ إيه أهميتها؟ هو ده بقى الإجابة: تساعد في زيادة التماسك الداخلي. طب وإيه كمان؟ وتحقيق الوحدة القومية بين السكان يعني. طب وإيه كمان؟ تساهم في نجاح خطط التنمية واستثمار موارد الدولة بشكل فعال. طب وإيه كمان؟ سهولة حركة الجيش ونقل الإمدادات عند تعرض الدولة للكوارث لا قدر الله. يا ربنا ما يجيب أي كارثة نهائي. نطلع فوق بقى ونخش على السؤال 71. نطلع فوق سنة كده عشان أعرف أكتب. في ضوء دراستك حلل بقى عناصر قوة الدولة التي تشير إليها العبارة المقابلة. العبارة المقابلة بتقول لك إيه؟ كانت مصر الفرعونية مقسمة إلى 42 إقليما، على رأس كل إقليم حاكم يعينه الملك ويشرف عليه الوزير، وينقسم الإقليم إلى عدة مراكز، والمراكز تنقسم إلى مدن وقرى. جميل الكلام. الكلام ده معناه إيه؟ إيه عناصر قوة الدولة اللي في الكلام ده؟ بيقول لك البلد متقسمة أقاليم، يبقى ده عناصر قوة إيه؟ قوة تنظيمية. ومصر كانت مقسمة إلى أقاليم بهدف تسهيل تقديم الخدمات للمواطنين وتحقيق الأمن وكمان تدل على ايه؟ درجة مركزية الحكومة. كلب اللي تحت جاب صحابه وهيعملوا بقى هيصة. بس كده يا جماعه، الحمد لله احنا خلصنا اصلا. وبس كده نكون خلصنا حل اسئله على الدرس الثالث. اتمنى بقى الحلقه كانت سهله وبسيطه وجميله وانت استفدت منها. ما تنساش بقى تابعنا على جروب الواتساب، هتلاقي اللينك في صندوق الوصف تحت الفيديو. وبس كده اكون خلصت. اللي عنده سؤال او استفسار اكتب في كومنت وارد عليك ان شاء الله. وانتظروني الحلقه اللي جايه باذن الله. وكان معكم مستر محمد فتحي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.